السلام عليكم اخوتي، جيت نشارككم معكم الغديوه ديالي، الدجاج وشعريه صينية وخضيره مفوره. بسم الله. شحال د البصله عندك؟ هنايا ثلاثة بصل صغار ماشي كبار. هي عندي المعدنوس مقطع، هنايا عندي العطريه، عندي شكنجبل، خرقوم، بيبزار، مليحة، واحد كنور ديال الدجاج. ديال الدجاج. عندي هنا كاس ماشي عمر ديال الزيت، كاس ماشي عمر. نص كاس ديال الزيت. نص كاس. غنخلط هادشي شوية. الدجاج. شرمل الدجاج وتحطو شرمل الدجاج ونعملو هو الاولاني في قاع الكسكاس باش يطيب مزيان. وعاد الخضرة عاود نشرملها وعاد نديرها هي. هاد الدجاج ديالنا طا صغير نديرو هنا تشرملو، خبي تشرملو. خوتي عاونونا بال like والاشتراك وال partage، بصيمه الله يسهل عليكم ونخفف على قلوبكم ولكم وليداتكم. الله يجعل لكم في ميزان حسناتكم. امين امين امين. عاونوا لي ولدي محمد الله يسهل عليكم ما صعب. بجوج بيكم حتى انت هنا كتباني يعني في الاخر. انت واخا ما كتبانش، ولكن اخوتي مع الوقت غادي تبان ان شاء الله باذن الله. ضروري غادي تبان قريبا ان شاء الله، عندنا ان شاء الله يا ربي. انت هنا كديري مجهود في وتشوفوني وتعرفوا عليا ان شاء الله يا ربي كثار. فهمتي؟ خاصكم حورية عاد رويشه مسكينه على قد الحال، عاد رويشه. شي وحده درعنا قبلوا عليا وقبلوا على هذه ديالي، على المحتوى اللي كنعطيكم. خيركم في داركم اخوتي، كلشي كيفهم، كلشي صلاح بينا، كلشي. المهم بنادم كيشارك معكم الحياة ديالو، شنو كيوجد، شنو ما كاين. كاين الحاجة ديال الدراوج. دابا الدجاج راه طاح شوية بالثمن الحمد لله، يعني رخيص شوية، مابقاش بحال اللي كان، كما كان غالي. الحمد لله. دابا بنادم مسكين اللي ما عندوش حتى هو يعني ياكل. انا دايرة في الكسيكس، هو التحتاني، هو التحتاني باش اخوتي عندنا الخضيره باش حيت هو كياخذ الطياب شوية. oui ضروري. الخضرة والشعريه الصينية كتطيب دغيا، كيطيبوا دغيا. عندي نص كبيت عليها الماء طايب. ضروري باش كتطلق راسها شوية. قبلوا على خوتكم حورية، عاونوها، عاونوها. نجيب الخضيره دابا عاد شرم الله اخوتي. الخضيره كاين عندي هنايا القريعه، عندي الجعده، قرعه خضراء وبطاطا والجعده. صافي كتعرف دابا الحال سخون، الجعده خزو. حنايا الشامه كنقولوا الجعده، حيتاش يعني المدن اخرين كيقولوا خزو واحد وما كيقولوا واحد. حنايا كنقولوا الجعده، حنا الناس الشمال كنقولوا الجعده. دابا نعملها هي الفوقانيه، دايرة من فوق. دابا خوتي درت الشعرية، دايرة تشرمل واحد شوية زويتنات مقطعين بالعظام مقطعين. المهم اخوتي عاد تشرمل وعندنا من فوق ديك الساعة تشاركها معنا. السلام عليكم، كيف بقيتو؟ كلشي مزيان، كلشي بخير. بعد ما طاب المفور ديالنا هانتوما كتشوفوا الطيبطه هاد الديودات. داكشي جاب لي تبارك الله. ديروا لي abonner وجيو partage اخوتي.